جاد hi، عندنا كثير سؤالات بدنا نسألك اياهم. ايه كثير كثير سؤالات. شو الحال؟ سؤال سهل. هيدا بدك نحمي؟ فينا نحمي، بس نحمي. ايه طيب يلا كلونا كلونا وكل المسيحية واعملوا كل شيء. كلونا. حسب اذا في شيء بيتاكل يعني، مش هلا مش هلا. في برنامج لتوني خليفة اسمه توني خليفة. لا مش هذا هو السؤال، السؤال هو شو حقوق المسيحية؟ طيب في حدا بده يسرق المصريات. ايه كان يسرقون المسيحية. ايه هلا غيرهم صار يسرقون. حقوق المسيحية ارجع اقعد على كرسي بتخليني انا اخذهم. يبقى بس شو حقوق الاسلام اذا هيك؟ مثل حقوق المسيحية تماما. Inversement. مش هيك، اذا حدا اخذ حقه الثاني دغري بيزعل، مش هيك ما عم نخلص. So مثل ماتش التنس. كل ما نوقع بمشكل اكثر، كل ما يبطل في شيء اسمه دولة زيادة، كل ما نعوز الطائفة اكثر. اذا بنظبط هالمعاش المسيحية بيبقوا هون اكثر وكلنا بننبسط، والمسلم ما حدا اخذ كرسي من ظهره. إيه. بيزبط معاشه بنفس الوقت. مثلا السنة خففنا المعمول، الفستق الحلبي صار بلوه. مزبوط. صار كله تمر. دولار. ايه شو بيت صار دولار؟ ب 13000 ليرة، اسعار اكل الكلاب بلاوي زرق. 600,000. انا عم فكر انه كلبي يبلش ياكل رز مثلنا، طلع كثير matérialiste جاد غصن. خلص نهدر. هل بنعمل انتخابات للناس تجيب ناس غير وهول غير يعملوا حكومة غير؟ إيه. ولا انه بهيك قانون انتخابات ما بحياتهم الناس رح يجيبوا غير هو، فبدنا حكومة تغير القانون للناس تعرف تنتخب؟ انت شو رأيك؟ انا اكيد مع حكومة بالاول، لانه انتخابات بصير بقلب الاعاشات يجي معمول. بس اذا عملنا هيدي الحكومة رح يقولوا لها okay هول النواب هلا؟ لا، ما هو هلا ما في نوى. هلا هو الحل انه هي والناس بالشارع وهو الزعماء خايفين. ايه يجي واحد يقول لهم طيب الحل تنفك عنكم تفكوا عنا. بس هلا انه من مين مزعوجين يعني خايفين منا؟ idea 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 على اول حال حكينا. اذا حطينا لك هيدا اللي بحطوها بمثلي بال وقت، عرفت انه معك 30 ثانية تجاوب على هذا السؤال. شوف تلبكت. ما فيك تمشي بالمايو، مضطر تجاوب على السؤال. ما فيني امشي بالمايو اصلا لاسباب خاصة بالمعمول يعني. نحن كمان. اول شيء مو سؤال، نحن كمان مع ال world peace. ان شاء الله بيمشي الحال ولبنان يصير اخضر. على فكرة منيح ما بيشترك بمسلمان لأنه كارثة جواب. أنا عم تقلدني مثل أنا. هو ما في نوى إلا سوا. شعار العونية على فكرة. حلو. شيليه شيليه. هو الفكرة إنه ما في نوى إلا إذا نحن بنقرر نعمل شيء، هيك أفضل طبعا نسرق حدا شيء من حدا. تعال غير ال formule تبع ما في نوى، تعال نبلش بالحل. الحل. الحل. الحل إنه بدنا نعمل شيء نحن يعني. هات لنعمل شيء.